عبد الاله شاب طموح، ولد مدينة مراكش، تيجتهد وتيتقاتل لصالح هذا التاريخ 25 شهر 2 2025، 20 صندوق. ها الاولى، ها الثانيه، ها هي الثانيه، 25 2 2025، كازابلانكا مراكش، 20 صندوق. واش هاد الناس تيلعبوا؟ هاد الناس ما تيلعبوش، هاد الناس ما تيلعبوش. تنشري قانوني من الدلالة، ها هما الفواتير. عبد الاله شاب طموح، ولد مدينة مراكش، تيجتهد وتيتقاتل لصالح المواطن. تنمشي وتنجيب الحوت وقانع، بغيت درهم، هذا حلال موتي بالدرهم. انا ما خاسرش في الحوت، ها الفواتير، انا ما خاسرش. اي واحد شك وبغى يتحقق فيها الفواتير، انا ما تنخسرش في الحوت، تنجيبو بالثمن وتنبيعو بالثمن. انا تنحيد الوسيط على البسيط. عبد الاله تحيد الوسيط على البسيط، وعاش الملك وعاش الملك. هذا القرار تلا اغلاق جاو الصباح المسؤولين، وانا ما نقدرش نرد كلام المسؤولين اللي قالوا المسؤولين. انا سمحت في حقي، انا ماشي مشكل. كان انا كي قلت الكلمة الشهيره، الشلوخي ما بقاش، الناس ما بقاش الشلوخي. يقدر يبقى، يقدروا يرجعوا الاثمنه كي كانوا، ولكن انا تنقول انا ما تضيعونيش، انا راه ما تضيعونيش، انا راه ما ضعتش، انا راه ما ضعتش، انا راه غادي نمشي نتعلم الحلاقة ونولي حلاق. ولكن المساكين من ياتيهم بالسرجين ب5 دراهم للدوام ويتقاتل على ودهم؟ هل من مبادر؟ انا نساندو. الا انا تغرق ليا وناض شي واحد، انا نساندو، انا ندعمو. والله الوطن الملك. درهم بنعطي المساكين باش شي واحد انا ما تنديرش شي حاجة خايبه. بيت يدرهم، بيت يدرهم. وراه وصانا جلاله الملك على اننا باش نديروا الخير، باش نكونوا لبعضياتنا. فاحنا الان لبعضياتنا، حنا الان لبعضياتنا. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك.